ماشي. طيب هتلاقوا ان انا بعت لكم على بعت لكم في فايل reading بيبقى uploaded دلوقتي. It's being uploaded right now على الواتساب، لكن هنفتحه هنا until it is uploaded. اوكي، بصوا يا overall احنا هنلاقي ان الفايل ده، مش فاكر بعته لكم ولا لا. level 1 دي يعني difficulty 1، ها، مش معناها الشهر اللي فات عشان بس ما تبقوش الاثنين. كنا اخدنا story passages واخدنا hints على ازاي نحلها. ففي examples بقى كتير story passages هنشتغل عليهم مع بعض ان شاء الله within the practice. لكن احنا الليسن بتاعنا النهارده ازاي نذاكر الساينس او السوشيال passages. تمام، فتعالوا نتكلم مع بعض على الساينس and social passages ازاي نجاوبهم. One second. طيب الساينس and social passages يا شباب quickly كده. ازاي احل ساينس او social passage؟ انا مبدئيا عندي two types of these passages. Sometimes بيبقى عندي narrative، يعني بكون بس عندي article، مجرد article بتشرح لي topic معين. يعني for example بكلمك مثلا على الجينetics واقول لك كلام سرد، يعني زي بالظبط الكلام اللي انا بلاقيه in any book when I'm studying at school، اللي هو بس information وبكلمك عنه. لكن ده less common than حاجة بنسميها research passages. ودي بتبقى passages that are talking about a certain research. أنا ماسك لك research معين وبأنالايز الريسيرش ده. تمام، عملت لك بحث علمي وبأنالايز النتائج بتاعته. فالارتكلز انت هتقراها شبه جدا، يعني similar to story passages. ماشي، الابروتش بتاعهم سهل قوي، انك انت بس هتقرا التوبيك، تفهم بس المين ايديا بتاعت كل باراجراف وخلاص. ماشي، ده الارتكلز دول سهل التصرف فيهم. اللي هنتكلم عليهم in details الريسيرش passages. اوكي، بصوا يا شباب، فليتس جو بقى. لما نيجي نتكلم على any research passage، هنلاقي انه اي ريسيرشر، تعالوا نحط مكاننا نفسنا مكان ساينتست ونتكلم. صحيح، قبل ما نبدا نتكلم ريسيرش باسج، حاجه اخيره، هو ايه الفرق بين الساينس والسوشيال باسج؟ بصوا يا شباب، لما بنتكلم الانجليش ساينسز دي يوجوالي بتتقال على ناتشورال ساينسز، العلوم اللي ليها علاقه بالطبيعه. يعني زي for example biology, chemistry, physics، ممكن علم الارض اللي هو geology لو تعرفوا الجيولوجي كده يعني. لكن لما اقول لك social studies انا بقول لك related to people. يعني هسألكوا سؤال، for example psychology isn't the entire idea of psychology ان انا بتكلم على مثلا how people think. ممكن حاجة زي البيزنس اللي هو how people conduct business، economics how people use money، صح؟ فده الفرق بين لما اقول لك science passage و social passage. عشان بس الحتة دي مهمة ليه؟ لأن في ال ACT اللي منكم هيقرر يخش ACT هتلاقوا actually إن هو بيكتب لك فوق الباسج ده science ولا social ولا إيه بالظبط. ماشي؟ فعشان تعرفوا الفرق بينهم natural sciences يعني sciences like similar to biology, chemistry, physics and اللي هي العلوم بتاعت الطبيعة. ولما اقول لك social اي حاجة فيها people. تمام، ما عدا البيولوجي، ها، مش على الصبح يا شباب يعني.
ما حدش يقول لي البيولوجي عشان بنتكلم على جسم الانسان، لا انا ممكن نسميها حتى people interactions، ماشي، تعاملات الناس. فزي ما اتفقنا بيبقى فيه هو كله شايف السكرين كويس صح؟ تمام. الارتكلز اللي هي منتهى البساطة I'm talking about a certain topic just providing you with details، يا اما بقى الريسيرش باسج، ودي اللي هتلاقوا اصلا الماجوريتي بيبقى ريسيرش، فلازم تفهم الديتيلز اللي فيه كويس. بصوا يا شباب تعالوا نتكلم ان انا ساينتست اهو، انا ساينتست اهو وبعمل ريسيرش، بعمل 4 خطوات اي ساينتست في العالم بيعمل. نمبر 1 والله انا بدرس توبيك معين، خلونا ناخد مع بعض اكزامبل كتوبيك. نفترض ان انا بدرس البرجرز، بدرس مثلا do burgers make us fat? Do burgers make us fat? while talking about the burger أول حاجة بعملها I'm asking a certain question. يعني أي research في الدنيا أول خطوة فيه إيه؟ إن يبقى عندي question. وهنا مثلا قول لي كده يا عمر إيه الكويستشن اللي عندي هنا؟ مثلا حضرتك كاتبه ده؟ هو أنت تقريبا بتتكلم يا عمر بس المايك مش جايب صوت. ممكن تكتب لي في الشات، وعلى ما عمر يكتب في الشات ممكن يا عبد الرحمن تقول لي كده بصوت عالي ايه الكويستشن اللي احنا عندنا هنا؟ Do burgers make us fat? حلو burgers make us fat عشان burgers كتير فmake us صح؟ فده الكويستشن اللي عندي. طيب after asking a certain question ممكن حد يجس، قول لي كده يا معاذ تعتقد what am I going to do؟ انا عندي question وعايز ان انا ايه؟ اعرف الانسر بتاعته، المفروض ان انا هعمل experiment صح كده؟ او من الاخر steps. بعمل experimental steps تمام او experiment يعني تمام experiment. ايه الغرض من الاكسبيرمنت دي؟ ان انا I want to reach an answer to this question. فتعالوا نمسك نفس الاكزامبل، انا مثلا ايه الستبس اللي هعملها هنا؟ والله انا عايز اعرف the burgers make us fat or not. ف what I'm going to do انا كاحمد كريسيرشر مثلا والله هقوم جايب ان انا كاحمد مثلا و هقعد 1 month باكل healthy food. بعدين هجيبك انت مثلا تعالى معايا، هجيبك انت يا حسين مثلا، لا مؤاخذة يا حسين مش قصدي حاجة، لكن هقول لك for 1 month I only want you to eat McDonald's بس. اوكي for 1 month ماشي. مستر كده اوضح. اهو كده الصوت باين يا عمر كده كويس. فهجيبك يا حسين مثلا واقعد 1 month اكلك ماكدونالدز بس. طيب after I asked certain question and I conducted certain steps طبعا متوقع ان انا هلاقي ايه يا شباب؟ I'll find the result صح او outcome. الريزلت دي والله هقول لك after 1 month احنا لقينا انه for example احمد is still thin زي ما هو، while on the other hand Hussein became fat مثلا. تمام فدي الريزلت اللي احنا لقيناه. Sometimes not always but sometimes after the result هنلاقي انه في discussion of the results. Discussion plus solution. يعني الحاجات دي ساعات تبقى موجودة بعد الريزلت وساعات لا، ماشي؟ انه مثلا يكون جايب لك بقى discussion كامل عن الريزلت، او مثلا بعد ما اكتشفنا مثلا انه حسين became fat عملنا له دايت عشان يرجع يخس تاني ومنعنا ان الطلبة في المدارس تجيب ماكدونالدز etc. اوكي؟ فده احنا بنسميها ايه يا شباب؟ discussion plus result معينة وصلنا لها after the discussion. اوكي؟ طيب knowing these things ده usually الباسج هيمشي ازاي؟
هتلاقي ممكن الأول introduction صغيرة بintroduce التوبيك، بعرفك أنا هتكلم على إيه، بعدين أسأل الكويستشن بتاعي، بعد الكويستشن بتاعي أقوم حاطط steps عملتها، بعدين result، بعدين discussion and solution. طيب عندي سؤال، زي ما احنا في الستوري قلنا إن في حاجات نركز عليها وحاجات لأ. What are we going to focus on here؟ مين يحب ياخد guess؟ قولي لي كده يا جمانة something that I'm going to focus on في الستبس دي، من ال four things دول. Tell me one of them. What happened بعد الإكسبيرمنت؟ حلو. result. What happened after the experiment? That is really good. تعالوا نعمله in another, for example in orange. إنه عايزين طبعا ال discussion وال solutions are important. ال question نفسه is important صح؟ وبما إني قلت the question is important يبقى ال result أو ال end result actually is important. فإيه الحاجة يا شباب اللي that is not that important وبيني وبينك do not focus a lot عليها, just skim it quickly. ايه الستبس اللي احنا عملناها؟ ماشي؟ يعني الستبس should be skimmed. ما تركزش في الستبس خالص and do not return back to them except if you're asked directly about them. Okay? But other than that, do not return to the results. يبقى تاني what is important ال questions, ال results أو ال conclusion يعني وال discussion وال solution if found. زي ما اتفقنا دول يا جماعة ساعات يبقوا موجودين ساعات لا. Okay? لكن دايما لازم يقول لك ايه result وصلنا. The thing that we're going to skim هو ال steps بقى. إن إحنا عشان ال steps دي usually by the way هي ال bulk. يعني most of the passage will pass في حتة الإيه؟ أو will be just the steps. The steps دي هي من هو الآخر إيه اللي ساعات مش description بيبقى موجود؟ for إيه؟ نعم؟ إيه اللي ساعات مش بيبقى موجود؟ لا تاني يا جماعة ماشي أنا الصوت واطي شوية. إيه اللي ساعات مش بيبقى موجود؟ حضرتك قلت في ال حاجة. discussion will يعني this part أنا كاتب جنبها plus or minus يعني تعالى نكتب هنا sometimes. Oh yeah, here it's one word. Sometimes aren't included. يعني sometimes ما نلاقيش ايه sometimes are not اهي. طب هكتبها long form عشان مش عارف يقرا are not included. يعني sometimes ممكن يا جماعة تبقى آخر حاجة أقولها لك في الباسج إنه لقينا إن حسين تخن وأحمد ما تخنش وهو خلص الباسج كده. بس لو لقيت discussion أو solution يا سلام يا سلام جدا كمان دي حاجة حلوة. معناها إن إحنا we're going to follow up. ماشي؟ ماشي. طيب حاجة أخيرة أحب أزودها يا شباب. بص دي برضو مهمة ف let's write it down. Sometimes هيكون عندي follow up research. ماشي؟ يعني sometimes هقول لك إنه مثلا في passage هناخده النهارده كده إنه after we conducted a certain study أو a certain research و study have the same meaning. ماشي؟ تمام عشان احنا studying بالعربي اللي هي بنقول مذاكرة لكن هي مش مذاكرة هي يعني نفس معنى searching for information. يعني انا لما بقول لك I'm studying this subject انا قصدي ان انا بدور على information related to this subject مش زي ما بنترجمها بالعربي يعني. اوكي في اختلاف شوية صغيرين في المعنى يعني بس حاجة negligible يعني. المهم sometimes ممكن اقول لك انه after مثلا after we found out انه حسين became fat another research proved what we were talking about. عمل ناس تانيين scientists تانيين قال لك نعمل research ونتأكد من المعلومة دي. ولو هو بقى يعني لو هو زعلان منك في الامتحان for some reason ممكن يقول لك other researchers disproved what you're talking about. يقول لك ان بعد ما عملنا الاكسبيرمنت لقينا ان scientists تانيين performed it and got different results. فاهمين الفكرة؟ بس ده لو هو عايز ايه؟ لو هو عايز يصعب الموضوع لكن usually هيبقى بس research واحد بس وريزلت واحدة بس ودiscussion واحد بس وخلاص. طيب something else that we want to say.
قول لي كده يا قول لي كده يا عمر، بما انه المايك رجع، يا ترى مين الكاركترز اللي عندنا في الساينتفك باسجز؟ مين الكاركترز اللي عندنا هنا؟ دول الكاركترز يعني مين؟ الساينتستس، صح يا عمر؟ الساينتستس. الساينتستس دول هيبقى عندهم certain opinions، صح؟ فالopinions are very important يا شباب. لما اقول لك اي scientist please ركز، لان اوقات كتيره سواء بتكلم في الارتكل باسجز او في الريسيرش، ايه اللي هيحصل؟ هقول لك انه مثلا انا لازم الاول اقول لك مين اللي عمل الاكسبيرمنت. اقول لك مثلا Alan Walker performed an experiment on McDonald's يعني to find out whether burgers make us fat or not مثلا. أقوم جاي أقول لك بعدين إنه another scientist criticized Alan Walker. فأي scientist اتقال اسمه دي حاجة very important، ركز جدا على الopinion بتاع أي حد. أوكي؟ طيب تعالوا مثلا بقى إيه يعني actually let's actually check this on a passage. طبعا يعني ال passages are usually 10 questions long، بس ده practice passage ف6 أسئلة بس، لذيذة جدا. تعالوا نقرا مع بعض الباسج. مين يحب يقرا معايا؟ يا لهوي يا معاذ، انا ما اقدرش ارفض لك طلب، يلا معاذ اقرا معايا first paragraph. تمام ماشي. من الأول خالص، من أول باسج. انا عندي سؤال حلو قوي بقى، هنقرا من اول فين؟ قول لي كده، يعني قول لي كده اول كلمه هتقراها ايه؟ باسج. حلو قوي، انت كده صح. هنقرا يا شباب never forget the blur. فاكرين البلر؟ never forget the blur. اوكي، اللي هو it's just a small introduction that gives us an idea about the topic and what it's talking about. ماشي؟ يلا يا معاذ. Passage adapted from Christopher Tagliaro. آه، In Tagliaro. ماشي. road ما علينا، اللي بعده. ماشي. road. road noise takes a toll on migrating birds. حلو جدا. الحتة يا شباب اللي between ال two quotation marks دي هتبقى ايه؟ دي التايتل. فالتايتل بتاع الباسج ده road noise، النويز الموجودة في الشارع، takes a toll. toll يعني effect أو burden. فاكرين لما شرحنا burden قبل كده؟ حد فاكر يعني ايه burden؟ burden قلنا زي حمل أو طول. ف road noise takes a toll on migrating birds. يبقى احنا we got an idea about what we're gonna talk about. قول لي كده يا معاذ two things that we're gonna talk about. هنتكلم عن road noise مثلا، صح؟ والإفكت بتاعه على migrating birds، البيردز اللي بتهاجر، صح كده؟ طيب مين بقى يقرا؟ جمانة ممكن تقري معايا الفيرست باراجراف؟ أي مستر. يلا نبدأ نقرا الفيرست باراجراف. Building a road through wilderness certainly has a visible impact on local flora and fauna. You're physically paving over a slice of what was once habitat, but roads have less obvious effects too, like the introduction of I'm traffic gonna pause here rules. for a moment. ثانية واحدة. شباب فاكرين لما قلنا ال transitions in any reading passage highlight any transition، لأنه any part related to a transition usually comes in questions. Okay؟ يعني might مش لازم دايما but دي من البوينتس اللي خلي بالك منه وانت بتقرا، زي بالظبط الاكستريم، زي بالظبط لما يبقى يعني في hyperbole او كده. ليه؟ لأن أنا بحط أصلا transition to highlight an idea. فهنا the idea that I want to highlight إنه roads have less obvious effects غير الحاجات اللي احنا ايه مجرد بس paving over what was once habitat، غير يعني انك انت بتدمر الهابيتات، لا انت في حاجات برضو مش واخد بالك منها. يلا بينا يا جماعه. Like the introduction of traffic noise, which also takes a toll. You can see an oil spill, but you can't see a traffic noise spill. So convincing people that it's important is a little more difficult, said Heidi Ware. Ware is an Let's stop for a moment.
خلاص شكرا كده يا جماعة thank you. احنا هنخلي كل واحد آه. ياخد paragraph. فهنا يا شباب said Heidi where يعني أنا I introduced the character ولا لا I introduced the scientist يعني صح with the science passage. I introduced the scientist وقلت لك الopinion بتاعها ماشي قلت لك something that she said. فطبعا anything that a scientist said زي ما اتفقنا is important صح؟ what did the scientist say? She said إنه you can see an oil spill. عارفين لما يقول لك إنه الأوشن في مثلا شوية oil وقعوا في منطقة اللي هي بيسموها الأويل ليكس أو برك الزيت برك البنزين قصدي sorry. You can see an oil spill but you can't see a traffic noise spill. ممكن تشوف الأويل دي حاجة أنت شايفها but you can't see a traffic noise. طبعا خلوا بالكم من هنا من كلمة but صح؟ في another transition يعني خلي بالك بس إن الكلام اللي بيتقال مش أكتر. So convincing people that it is important is difficult. صح؟ وهنا more difficult يعني في comparison. الحاجات دي بس خد بالك منها وانت بتقرا بسرعه يعني ما تقعدش تركز كلمه كلمه زي ما انا ماشي انت هتتعود انك تلقطها بسرعه بعدين. فانا بقول لك هي بتقول انه unfortunately ان انا convince people that this is an important topic حاجه صعبه. Why did I read this part while focusing؟ عشان ده الاوبينيون بتاع scientist صح؟ ما كلامها ده الاوبينيون بتاعها. طيب هنا في question خلونا نحله بالمره why not؟ يا ريت كله يحاول يحله silently دلوقتي. Question 1 بيسألك the main idea of the first paragraph اللي هو this paragraph يعني اللي احنا لسه قاريينه is what؟ يلا يا شباب افتكروا أي سؤال main idea احنا بندور على ال idea that is repeated والمهم تبقى found throughout the paragraph. يعني أقول لك الباراجراف كله ما تبقاش حاجة اتقالت one time only. أوكي؟ يلا يا شباب question 1 أنا جاي سريع. كله يكتب في الشات. Okay, great job يا عبد الرحمن. Jumana and Hussein, try again. With this is actually something good. يعني أنا في هنا حاجة هقولها في الquestion. صح كده يا جمانة؟ صح كده يا معاذ؟ صح كده يا عمر. Great job. طيب بصوا يا شباب. صح كده يا حسين. The answer is gonna be A. Affects the environment in ways that can be hard to recognize. افتكروا إن إحنا قلنا أكتر idea repeated. هل قلنا repeated in one line؟ هل قلنا repeated in two lines؟ ولا عايزك تختار حاجة that can be found all over the paragraph. Can be found all over the paragraph. اوكي لما اقرا الباراجراف الاقي الفكره دي بتتكرر كتير صح كده؟ فتعالوا ناخد بصه كده على question 1. The idea that gets repeated the most هي حته ان احنا we can affect the environment in ways that can be hard to recognize. ليه؟ لما اقول لك a piece of information زي دي ما هي بتسبورت answer A. ال roads have less obvious effects حاجات ما بناخدش بالنا منها. ولما اقول لك الاكزامبل ده كله بي affect بي describe اللي بيحصل في answer A. صح؟ يعني اقدر اقول لك كل الباراجراف actually ما عدا one sentence بيسبورت answer A. انه we can affect it using ways that we cannot recognize. اصلا انا جبت سيره الاويل spill ليه؟ عشان اقول لك انه I can see an oil spill
بس ما اقدرش يعني ان انا اشوف traffic noise. صح كده؟ فخلوا بالكم ايه من الكويستشن ده. طيب عندي سؤال. why is D wrong؟ يعني why if I said انه it leaves the area vulnerable to oil spills and other physical damage caused by cars، دي إجابة غلط. لو حد شاطر يقول لي. هو أنا oil spills was mentioned how many times يا حسين؟ oil spills. مرة. One time. طيب هل ينفع أي answer that was mentioned one time تكون صح؟ لا طبعا. لا. Okay. For any answer that was mentioned one time cannot be correct. هرجع تاني ثانية. لو فاكرين احنا قلنا قبل ما نسأل بقى الكويستشن والكلام ده ممكن أكون مديك introduction صح؟ قبل الكويستشن وكده ممكن يبقى فيه introduction. فكل اللي احنا بناخده لحد دلوقتي ده عبارة عن الايه؟ الانترودكشن اللي related to the question. صح كده؟ الكويستشن اللي هنسأله والاكسبيرمنت اللي هنعملها كل ده مجرد introduction وجاي عشان أقول لك مين هي هايدي وير. طيب معلش ثانية. طيب تعالوا نبدأ second paragraph. يلا يا عبد الرحمن. Let's go. Where is an Ornithologist. It's a job وخلاص. the Intermountain Bird Observatory in Bois, Idaho. يلا بينا. She and her colleagues كمل. يلا عبد الرحمن. شباب هو كله سامعني كويس صح؟ اه. أيوة يا مستر. طيب هو عبد الرحمن ممكن يبقى عنده مشكلة. مين يفولنتير يقرا؟ أنا ممكن أقرأ مش مشكلة. اوكي يلا يا عمر. She Okay. فين بس؟ Okay. She and her من colleagues أول studied she. the reactions by birds to the sounds of vehicles. And they did it without paving the great outdoors. Instead, they mounted 15 pairs of speakers on Douglas fir trees along a ridge near Boise and played traffic noise. Can we They pause here for a moment? قولوا لي كده يا شباب هو انتوا احنا كده في انهي ستيج؟ هل في الكويستشن ولا هنا بدأنا الستبس خلاص؟ بدأنا الحاجات اللي عملوها؟ بدأنا الحاجات اللي بدأنا الحاجات اللي عملوها صح؟ من أول ما قلنا they mounted 15 pairs of speakers دي كده بدأنا الإيه؟ الستبس. طيب إما الكويستشن كان فين؟ هو sometimes مش لازم يجيب لك question وآخره question mark يعني هو ممكن نسمي الكويستشن other words the topic of the study. إيه الموضوع that we are studying؟ فهنا what they studied or what they did the research about يعني was the reaction by birds to the sounds of vehicles. لما البيردز بيشوفوا vehicles بيعملوا إيه؟ صح كده؟ طيب they thus created. نبدأ نقرا من هنا كده نكمل. احنا هنا بقى بقول لك الستبس. فقول لي كده يا عمر هل الحتة دي should I focus on it قوي ولا بريد بس كده by skimming اللي هو يعني مش شايل همها قوي؟ skimming. لا عمر معلش مش سامع. skimming يا مستر skimming. skimming. Great. فممكن نقرا الحتة دي بسرعة كده. They thus created what they call a phantom road through the wilderness which boosted local noise levels 10 decibels higher than those in the surrounding forests. Okay. طيب مين يحب يقرا كده ال next part؟ تكمل يا عمر؟ ماشي ممكن أكمل. يلا بينا. Turns out, just the sounds of traffic scared away a third of the area's usual avian visitors and cut species diversity too. And birds of multiple species were not able to pack on as much fat to fuel their migrations when they were forced to line to the soundtrack of traffic. Great job. Let's pause for a moment. ممكن تكتبوا لي يا شباب الحتة دي بتدescribe أنهي مرحلة؟ Are we يعني لما تقروا الحتة دي كده هل أنتوا شايفين steps ولا شايفين result ولا شايفين إيه بالظبط؟ ممكن نكتب لي في الشات.
اللي عايز يقراها تاني no problem، بس اقراها بسرعة واكتب. great يا جمانة. يلا يا شباب. صح، احنا خلاص ايه، انتوا كده great job. احنا فعلا هنا بنقول الريزلت. فطبعا زي ما قلنا results are important. يعني احنا هنا قلت لك ايه التوبيك، ايه الرياكشن بتاع البيردز للساوند اوف فيكلز، ده الكويستشن بتاعي مش كده؟ طيب ايه بقى الانسر بتاعتي او ايه الريزلت اللي اكتشفناها؟ انه الساوندز اوف ترافيك بتسكير الايفين فيزيتورز اللي هم يعني الايه البيردز. ايفين يعني بيردز. يعني لو فاكرين كان في كان اسمها انفلونزا الطيور من كام سنه، فدي كان اسمها avian flu عشان avian يعني related to flying species. And birds of multiple species were not able to pack on as much fat to fuel their migrations when they were forced to dine to the soundtrack of traffic. يعني it scared them. و more than that إنه البيردز ما كانوش بياكلوا صح؟ ف therefore they were not capable of packing much fat. انت البيردز وهو حتى طب انت هتقول هم ليه why are they trying to pack on fat؟ ليه بيحاولوا يبقى عندهم فات كتير؟ فهو كتب لك بعدها على طول to fuel their migrations. انت دلوقتي بيرد وهتهاجر الله اعلم كام 100 كيلو، فلازم تبقى واكل كويس عشان تعرف تهاجر. يعني انت بتاكل كويس عشان تنزل تجري في الملعب، يعني فاهمين؟ فهو كده بس ايه اكتر شويه. صح، فاحنا كده خلاص we went through the steps. We gave a certain question, we shared the steps, and then we concluded with the result. However, تعالوا نبصوا كده ايه اللي موجود بعد الريزلت ده. اقرا كده يا معاذ الباراجراف الصغنون ده، ما هو بدايته اهو ونهايته هنا كده. يلا يا معاذ. Follow-up experiments in the lab found that when it's noisy, birds spend a lot less time head down, peeking at food, and a lot more time scanning their surroundings. Great. فهنا يا شباب احنا we're talking بعد ما we found the result we're talking about a follow-up experiment. صح؟ بقول لك زي ما اتفقنا ايه؟ قلت لك انه after main the result ممكن بقى في discussion. هو في الدiscussion ده جاب لك follow-up research. فالدiscussion بيقول لك والله الfollow-up research او الاكسبيرمنتس اللي اتعملت بعدين اثبتت الكلام ده. It proved birds because يعني they're afraid. They spent a less time head down. وقت قلب كتير باصين على الارض بياكلوا. And a lot more time scanning their surroundings, making sure يعني that there is no traffic that's coming or any sort of harmful thing that's coming towards them. ماشي. بقى ال last paragraph. وطبعا ال last paragraph should ثانية. The last paragraph يا شباب should always be read well. يعني ما ينفعش انك انت تقرا ال last paragraph من غير ما تكون مركز. طيب معلش يا شباب انا بس في تليفون لازم ارد عليه. ممكن بس على ما ارد على التليفون نقرا بسرعه last paragraph. يا ريت نقراه كل دلوقتي كلنا واحنا مركزين. يلا.
طيب I apologize كان في بس حاجة كان لازم أرد على التليفون ده. Did we read this part? طيب let's read it quickly. Where says Yosemite, Glacier, and Rocky Mountain National Parks, several parks all have roads that are busy enough to produce these effects, the effects that we discussed previously. لو فاكرين قلنا لما أقول لك this or that or these or those أنا بقول لك الكلام اللي I was referring to before. And short of closing park roads to traffic, she says things like rubberized asphalt and lower speed limits could help cut the noise. Glacier National Park is going to put up signs that يبقى ده ايه؟ ممكن يا شباب حد يتبرع كده ويقول لي في الشات ده ايه ده؟ الحتة دي كده that I'm highlighting. ما تقوليش dialogue، انا عارف ان هو dialogue او ان هو something that she said، بس الكلام ده يعتبر ايه؟ solution. Great job. ده solution يا شباب، حل. ان احنا هنحط signs بدل ما توريك السبيد بتاعتك، تمام؟ هتوريك اللاودنس بتاعت الكار بتاعتك. تقول لك مثلا ان عربيتك بتعمل صوت جامد قوي بيخوف الرودز. هي من الاخر they're trying to raise awareness، صح؟ بيحاولوا ان هم ينشروا وعي. Okay? Which hopefully will continue to encourage wilderness lovers to leave no trace, visible or audible. ما تسيبوش اثر، سواء هيبقى ايه؟ حاجه visible او حاجه audible. طيب and that's it. ماشي. طيب now that we've actually talked about these things، تعالوا بقى ايه and go through the question. يبقى احنا we asked a certain question, then we talked about certain steps, we discussed the result. بعدين بعد الريزلت لقينا فيه discussion، جبنا فيه سيرة follow-up experiments اتعملت و a solution that can be used. طيب after doing this let's answer the questions. Number one، في حاجة عايز أقولها لك. بصوا يا شباب، there are certain words that have the same meaning. لو قلت لك research أو قلت لك study، أكيد أنا بتكلم قلنا على بحث أنا عملته من الآخر طيب لو قلت لك experiment أو لو قلت لك steps، و sometimes ممكن أقول لك methodology أو method، دول كلهم معناها الخطوات اللي إحنا عملناها. ممكن أقول لك result أو ممكن أقول لك outcome، صح؟ أو ممكن أقول لك discovery. واخدين بالكم إزاي دي حاجات كلها نفس المعنى؟ the same meaning، مش كده؟ طيب ممكن اقول لك يا اما اسالك they asked a certain question، اقول لك كده بمنتهى الصراحه في الباسج، او ممكن اقول لك مثلا they wanted to discover مثلا. اي حاجه that means ان هم كانوا بيدوروا على حل، اي حاجه that means ان هم عندهم curiosity وكانوا بيحاولوا يدوروا على حاجه يجاوبوا بيها etc. اوكي طيب تعالوا نجاوب question 2 اللي هو from line 8 up to line 16. بيقول لك the primary purpose of the second paragraph of passage 1 اللي هو lines 8 to 16 is to do what؟ اقروها كده وقولوا لي. وطبعا كلمة primary purpose ده سؤال ايه يا شباب؟ قلنا لما اقول لك primary purpose، primary goal، primary reason، main idea، صح؟ كلها بتسأل عن main idea. فكأنه بيقول لك in other words what is the main idea of the second paragraph. يلا يا شباب يا ريت نقرا second paragraph ونطلع المين ايدي. حاضر.
هقول لك any paragraph حاضر. بص يا عبد الرحمن اللي هو this one. تعال نزوم in. this one اللي هو بدايته من كلمة where up till first. افتكروا ان احنا قلنا المين ايديا، يعني يا حسين افتكر كلمة مين ايديا وانت بتجاوب. افتكر كلمة مين ايديا وانت بتجاوب. صح كده؟ الانسر يا شباب is gonna be D. The main reason أو the main topic that took most of the paragraph هي methodology أو in other words the steps the steps that the researchers used. صح كده؟ لما قلت لك إن هم من أول هنا تقريبا لحد هنا كلام على الميثودولوجي. عارفين لو كان في answer بيقول لك إنه إيه الكويستشن اللي قالوه زائد الميثودولوجي، يا سلام ده كان يبقى perfect answer. لكن unfortunately مش موجود. تمام؟ unfortunately مش موجود. فهنختار الانسر D which says ان هما they were to outline the methodology of the steps the researchers used in the study. طيب let's answer question 3. سبحان الله برضه main idea question. بس بيقول لك paragraph 4. تعالوا نعد paragraphs. ادي space ادي 1 في هنا space اهو ادي 2 في space هنا ادي 3 وفي هنا اللي هو 4. تعالوا نزوم على 4. 4 يا شباب اللي هو اللاين ده، هو اللاين ده لوحده يعتبر paragraph وخلاص. Sometimes ممكن paragraph يبقى one line by the way. خلي بالك اللي هو this one. Okay. يلا primary serves. أبص هنا قال لك إيه، بدل ما يقول لك primary the primary purpose of the main idea عايز يلخبطك، قال لك serves mainly to. أي حاجة فيها main purpose أو serves to أو main idea دي كلها معناها main idea. طب بقول لك إيه الهدف الأساسي، يبقى إيه؟ يبقى main idea من غير ما تفكر. بس أنا tricky شوية in one sentence. يلا يا شباب. ماشي. حلو جدا. This is a really nice question. طبعا الانسر is C. إن إحنا provide evidence
بيسبورت الكلام اللي قلناه in the previous paragraph. أنا في ال previous paragraph كنت بقول لك ال findings وال results بتاعتي، وهنا بقول لك follow up experiments تانية اتعملت أثبتت الكلام اللي احنا قلناه فين؟ في ال previous sentence في ال previous paragraph، صح كده؟ Great job يا شباب. I'm proud of all of you. The answer فعلا is C. طيب اتبقى 4 5 and 6. تعالوا نحل الأول question 6 عشان ده سهل، بعدين نرجع نحل 4 and 5. تعالوا الأول إيه ناخد ده copy كده ونفتحه إن معلش ثانية كده من حاجة. طيب بيقول لك as used in line 32 كده انتوا شايفين ال two screens جنب بعض صح؟ فالquestion بيقول لك بقى as used in line 32 31 30 32 what is the meaning of the word encourage هنا معناها ايه في الكونتكست ده؟ وخلوا بالكم يا شباب اوعى تعمل غلطة، هو sometimes ما يبقاش قصده المعنى الدايركت بتاع الكلمة، فاهمين الفكرة؟ لا يعني هو عايز يقول لك الكلمة في الكونتكست ده معناها ايه؟ تمام؟ فاقروا كويس جدا and try to answer the question. يلا يا شباب question 6 1 second. صح كده؟ Great job. طبعا ال answer is gonna be B. صح كده؟ To stimulate ان انا ازق الايه؟ ال wilderness lovers to leave no trace. To stimulate them او ان انا ازقهم ناحية ان هم احفزهم يعني ان هم they do not leave any trace behind them. صح كده يا شباب؟ Great job. طيب عندنا بقى question 4 and 5 ودول طبعا باين كده من structure ان ايه نوع ال questions دي. أنا في question 4 بسألك based on the information in passage 1 اللي هو passage اللي احنا قريناه which of the following would most likely result from the construction of a busy road in a forest that is habitat of birds. السؤال واضح؟ بيقول لك أنهي من الحاجات اللي أنا هقولها دي هتبقى النتيجة لو أنا عملت إيه؟ بنيت road في وسط إيه؟ forest مليانة birds. بصوا على question 5 بيقول لك the best evidence، فده اللي احنا بنسميه part 1 part 2 question اللي هو سؤال وايه احسن evidence او ايه احسن دليل عليه. طيب unfortunately ال question ده يعني the surest way to answer a question هي انك number 1 quickly read the answers تمام بتاعت ال question، بعدين اقرا ال evidences وشوف if any of the evidences fits any of the answers. لو في واحد من دول يركب على واحد ايه من دول. زي ما اتفقنا usually only one evidence fits only one answer. صح كده؟ طيب I think المفروض تعالوا نجيبه كده نتأكد بس الفايل. I think الفايل وصل ولا خلاص؟ أكيد وصل على الواتساب صح كده يا شباب؟ يا مستر المفروض وصل. الفايل وصل على الواتساب. جميل. طيب هل ممكن نجاوب نفتح كلنا على اللابتوبس بتاعتنا او على الفونز او whatever نجاوب التو questions دول page 35 يعني use الباسج عشان تجاوبوا 4 and 5. هتلاقوا السؤالين في page 36
والباسج نفسه في page 35 ماشي. try to answer questions 2 4 and 5. Great. يلا يا شباب. هديكوا 2 minutes. يلا بينا. حلو جدا. Great job يا معاذ. Great job يا حسين. Great job يا عبد الرحمن. Great job. خدوا راحتكم. I'm waiting for the rest. طيب هو كده I think في حد ما جاوبش لسه الكويستشن. لا كده كله خلاص جاوب. Great job يا شباب. فعلا الانسر هنا is gonna be B في 5 في 4 and it's gonna be C in 5. Great job everyone. Keep up the good work. طيب هناخد دلوقتي بريك عشان الصلاة، بس استأذنكم هيبقى بريك صغنن، يعني الساعة دلوقتي 7 and 14 minutes، فهنرجع 7 and 20 minutes عشان بس للأسف في حاجة لازم أروح أعملها بعد السيشن على طول، فلازم نبدأ ال second part as soon as possible. أوكي؟ ف 6 minutes نصلي ونرجع تاني.
طيب is everyone here? طيب يلا يا شباب. طيب شباب is everyone here? Let's raise your hand if you're here. اللي موجود raise your hand. Okay. Okay, so let's begin. طيب this is another passage and this one is pretty short. يعني إن شاء الله على 8 هنكون مخلصين وهناخد طبعا two passages زيهم كhomework. Okay, يعني احنا هنحل النهارده two passages وهناخد two passages homework that we will check with that next time. طيب تعالوا نبدأ نقرا مع بعض. Passage adapted from Kate Wong, Building Earth's Continental Crust. يبقى أنا عرفت إن ده geology أو اللي هو من الآخر علم الأرض يعني. Okay, Building Earth's Continental Crust. طبعا يعني إيه كلمة crust للي يعرف؟ هو لما أنت بتطلب بيتزا وتقول له أنا عايز البيتزا دي stuffed crust. كده بتقول له أنا عايز أطراف محشية صح؟ whatever يعني. فالكراست اللي هي القشرة تمام أو الإيه؟ اللايرز يعني. طيب مين يحب يقرا معايا؟ يلا يا معاذ. تمام. 4 billion years ago, Earth's continents began taking shape. Scientists long held that this process unfolded gradually. Okay, It so would have let's شباب هنا I want to pause for a moment. Scientists long held يعني الopinion أو held يعني thought في الcontext ده. يعني اللي أنا عايز أقوله يا معاذ إنه the scientists' opinion for a long time كان إن البروسيس دي حصلت gradually صح؟ فبما إن ده opinion ناخد بالنا منه يا شباب. يلا يا معاذ go on. It would have taken millions of years for a guarantee the primary component of the continental crust to form in the mantle and migrate the upper crust. They reasoned, but new research suggests that these وهنا I events want to pause for a moment. ممكن تقولوا لي يا شباب ايه الحاجة اللي interesting هنا؟ قول لي يا معاذ حاجة واحدة، أي حاجة أخدت بالك منها لما قلت but new research suggests. أولاً عندي هنا transition صح؟ but. ثانياً I'm talking about a different research مش كده؟ وبقول لك إن new research ده suggests أو الresult يعني اللي بيقولها مختلفة. That these events may have proceeded at rather a different pace. إن الإيفنتس دي يا معاذ حصلت ببيس أو بسبيد يعني بسرعة مختلفة، رتم مختلف.
اوكي فواخدين بالكم يا شباب قلت لكم anything related to how scientists think what is their opinion is important. هنا بنقول كان في research وبعدين او scientists كان عندهم long يعني something that they thought for a long time. بعدين بقول لك في research جديد جاء قال عكس بقى الكلام ده انه بدل ما الموضوع يحصل gradually و slowly لا البروسيس دي بتحصل quickly. يلا يا معز according to a report. According to a report published in the journal Nature, the emergence of guarantee occurred by way of swift, dynamic, and possibly catastrophic events lasting from 1,000 to 100,000 years. Great. بصوا يا شباب طبعا swift يعني ايه؟ يعني مرة واحدة quickly, rapid, dynamic, moving quickly, events. وزي ما احنا as we've said هو بيقول لك الايفنتس دي قعدت from 1000 to 100,000 years. حد هيقول لي ايه ده؟ طب هو ده ازاي يا مستر ده كويك؟ ايوه انت بتتكلم على الارث، تغييرات في الكوكب نفسه بحجمه كله، متخيلين؟ فلما اقول لك 1000 سنه ده قليل جدا بالنسبه للارث باي ذا واي، حتى 100,000 ده رقم مش كبير بالنسبه لتاريخ الارث يعني. اوكي؟ طيب knowing what we've just read can we all answer question 7؟ يلا اكتبوا لي answer في الشات. حلو جدا. عندنا بقى answers كتيرة جدا مختلفة هنا. A lot of you guys said D وفي حد قال A وفي حد قال C. طيب this is a good opportunity for us to learn several things. لو أنا قلت compare and contrast كنا قلنا قبل كده when the two words are used together لو فاكرين كنا قلنا زمان it means stating both the similarities and differences. يعني قلت لك compare and contrast يعني بقول لك ايه الحاجات اللي similar وايه الحاجات اللي مش similar. فاهمين الفكره؟ هنا طبعا لا انا مش بقول لك ال two theories ايه اللي شبه بعض وايه اللي مش شبه بعض ف therefore C ما تنفعش. اوكي؟ هي tricky شويه بس ايه اديها فرصه عرفنا معنى كلمه compare and contrast. احنا قلنا هما زي عكس بعض، قلنا دي بتقول gradually ودي بتقول لك حصل بسرعه فقلنا لكن ما قلناش ايه السيميلاريتي الموجوده بينهم صح؟ طيب هل يا ترى بقى introduce two competing explanations ولا اديك timeline حصل في ال advances in a field of study? To be honest, both answers are similar to each other. لكن بما اني بقول لك something that scientists long held صح؟ حاجة الناس كانوا فاكرينها زمان in the past وبعدين بقول لك هنا new research فبيني وبينك لا نختار التايم لاين. تايم لاين يعني المدة الزمنية انه حاجة كنا زمان شايفينها صح دلوقتي we have a different opinion. ف the answer is pretty close but between the two answers لا definitely we should A D is يعني is closer to the correct one. Okay ف the answer هنا is D. طيب خلونا بالمرة نجاوب question 8 بما انه it's related. بيقول لك in line 35
the word unfolded معناها ايه؟ كلمة unfolded. يلا يا شباب. ماشي. Great job يا شباب. All the answers are correct in 8. يلا بينا. Question 9. Okay, well 9 depends ان احنا نكون قرينا the entire passage. Let's all read the second paragraph. Well, I want you guys to read it silently قبل ما اقراه معاكم. Okay? Try to read the second paragraph alone وبعدين let's analyze it together. ماشي؟ يلا بينا. من هنا لحد هنا. Read it alone and then we will analyze it together. Tell me once you guys are done. Okay, yeah, tell me once you're finished reading the paragraph or the rest of the passage. اكتبوا لي done في الchat. Great, everyone is done, صح? Let's read it quickly together. And I'm gonna tell you how I would read it. يعني انت اقراه وشوف انت اخدت بالك من حاجات اخدت بالي ولا لا. طيب يلا بينا.
Geologist Alexander Cruden of the University of Toronto. حلو. أنا introduced a certain scientist. فبما إني introduced them، يا إما أنا هقول لك research عمله يا إما opinion عمله. حلو. يعني أول ما تيجي اسم scientist يا إما هقول لك research هو عمله or إن أنا هم قايل لك على إيه؟ يا إما research يا إما opinion عنده يعني. يا إما ده يا إما ده. طيب, geologist Alexander Cruden of the University of Toronto and his colleagues turned to experimental studies. حلو, يعني عملوا experiments like melting rock samples, for example, to explore how granite magma forms and how fast it can move. وخلوا بالكم ده اللي ايه يا شباب؟ ده الكويستشن بتاعي. ده الحاجة اللي هما they are searching for. اللي هو how granite magma moves أو forms. ازاي الماجما أو اللي هو اسمها بالعربي الحمم البركانية تقريبا. How they form والspeed بتاعتهم اللي كنا بنتكلم عليها فوق. And how fast it can move. Their results. بص بدل ما يقول لك steps قام قال لك على طول ايه results. صح؟ فخلوا بالكم ده ممكن يعني هو عايز يختصر. فقام قال لك ايه اللي بيدوروا عليه؟ ايه الكويستشن؟ ايه الحاجه اللي بيدوروا عليها؟ What are they looking for? And they moved on to directly state the results. فاهمين الفكره؟ ما قالش steps، قال لك دي حاجه مش مهمه. Might as well not say it. In the past, ايه بقى الريزلت؟ In the past, we thought that granite magma, which cools and crystallizes to form very large granite intrusions, moved up through kilometers of crust as large solid blobs at rates of about a meter per year. اكتشفنا انه بيتحرك حوالي 1 meter per year. طبعا اللي ما فهمش اي حاجه do not panic، اقرا للاخر شوف انت فهمت ايه. ويمكن اصلا السؤال يطلع ما بيتكلمش في الحته، ما تقلقش. فاهمين الفكره؟ يعني if you don't understand anything do not panic in the exam or when solving alone يا شباب. افتكر it's not important to know the meaning of every single word. مش ده المطلوب. المطلوب منك انك تعرف الجنرال ايديا بتاعت الايه الكلام. But we have found that magma actually has quite low viscosity. Viscosity يعني لزوجة. And is relatively runny. عرفنا ان هو runny. يعني لو انت ما فهمتش كل الكلام اللي فوق ده من كلمة انه it is runny، قول لي كده يا حسين هو بطيء ولا سريع؟ لما اقول لك انه it's runny او سايب. سريع. صح كده؟ فاهمين الفكرة يا شباب؟ اقول لكم ليه مش مهم تفهم كل كلمة؟ لان لو ما فهمتش اي حاجة من الكلام ده اصلا كفاية تعرف الكلمة في الاخر. ليه الموضوع ده مهم؟ عشان في الامتحان very common انك تلاقي نفسك متخض ومش عارف تقرا كويس او مش فاهم لو قريت فتخاف. Do not do this. انت مش محتاج غير كلمه واحده بس. Because it is runny, another transition, it is able to channel its way from the mantle and lower crust through fractures and cracks that are as small as 1 meter thick. According to this model, granite intrusions in different places, زي ما قلنا زمان الأماكن مش important depending on their size, would have taken only thousands of years. حتى لو أنا مش عارف إن ده وقت قليل، أنا قلت لك only، صح؟ فonly ده معناه بس limited, which is extraordinarily fast from a geological point of view, Cruden notes. أنا هنا بقى عندي سؤال. يبقى أنا قلت الكويستشن ولا لأ؟ قلت الكويستشن how fast does it move، صح؟ بيتحرك بسرعة قد إيه؟ وقلت الإيه؟ الإجابة إنه it moves fast ولا slow؟ لا it moves quickly، هو سريع it's fast. تمام؟ فكده قلت الكويستشن وقلت لك إيه الأنسر. طيب question 9 بيقول لي passage 2 indicates that Cruden and his team. خلي بالك ممكن الساينتست الموجود يبقى mentioned by name. وخلي بالك لو الباسج كبير ممكن اقول لك 3 ساينتست مثلا مش ساينتست واحد. فايتس فيري امبورتنت تعرف الايه الاسم. الكسندر كرودن. الريسيرش ده اعتمد على ايه؟ هل experimentation ولا computer model ولا analysis ولا scholarly literature؟ It's stated in the يعني اللي قرا الباراجراف قال ان هي stated. لو انا مش عارف والله اسهل حاجه ممكن اعملها، مش انا بتكلم على كرودن، دور على كرودن اسمه اتقال فين. والله اسمه اتقال هنا. اقرا بقى من اول هنا وقول لي هو بيعتمد على ايه. يلا يا شباب كله يجاوب 9. صح يا حسين، صح يا عمر. صح يا جمانة، صح يا عبد الرحمن. خد راحتك يا معاذ مش مستعجلين. صح يا معاذ.
Great job. The answer is gonna be hands-on experimentation. عرفنا ازاي؟ لان هو قال لك experimental بس. شفتوا الموضوع سهل ازاي؟ وهنا ده سؤال حلو قوي. Question 9 ده ايه نوع السؤال يا شباب؟ هل هو سؤال main idea؟ طب هل هو سؤال vocab؟ لا. طب هل هو سؤال line reference؟ يعني did I give you a certain line وقلت لك روح لللاين ده؟ لا برضه. ده سؤال اسمه line reference without a line. يعني ايه؟ يعني سؤال بترجع للاين بس من غير ما اقول لك اللاين ده فين. هو مش طيب زي هنا فقال لك لاين 35 وسهل عليك. لا، هو قال لك دور في الباسج. فانت هتعرف تدور بسهوله لو عارف ايه اللي بتدور عليه. انت بتدور على حاجه ليها علاقه بكرودن، يبقى بص كرودن فين. افرض لو كنت بقول لك حاجه ليها علاقه بالنيو ستادي او النيو ريسيرش، كنت هطلع فوق وهتشوف هنا النيو ريسيرش قال ايه. فاهمين الفكره؟ خدوا راحتكم ايه يعني. طيب اتبقى question 10 and 11. I think that will be the last thing for today. خدوا راحتكم فيهم خالص. افتحوا كنا بنقول إيه؟ sorry مش مركز. افتحوا الفايل عندكم، جيبوا لي page 37 and 38 وجاوبوا لي منهم question 10 and question 11. يلا يا شباب. 10 and 11. خدوا راحتكم جاوبوهم بقى لوحدكم. يلا يا شباب. Everyone is solving 10 and 11 صح؟ كله بيحل؟ يلا يا شباب. It's a good question. يعني ريحوا خالص، فكروا فيه كويس because it's a little bit tricky.
Great job, yes. Great job. طيب بصوا يا شباب، والحمد لله كده all everyone is done. نقدر ان احنا نجاوب. طبعا كلكم اخترتوا بي هنا صح؟ overestimated the viscosity of granite magma. ان هم ادوها اكبر من حجمها صح؟ طيب اللي انا I find surprising، في ناس منكم قالوا بي وناس قالوا سي. تمام؟ لا يا عمر، تعالى حبيبي عمر، في ايه؟ عمر، عمر معانا؟ Can you hear me؟ طيب بص يا عمر، الشرح دلوقتي وهتفهم الإجابة الصح ليه. ففي ناس قالوا B وناس قالوا C. تعالوا نقرا two evidences. تعالوا نقرا from 48 to 51 ونقرا from 51 to 55. طيب from 48 to 51 اللي هي B بتقول In the past we thought that granite magma which cools and crystallizes to form very large granite intrusions moved up through kilometers of crust as large solid blobs at rates about a meter per year. بقول لك كنا زمان فاكرين الايه الماجما من كتر ما هي فيسكس، من كتر ما هي بطيئه، من كتر ما هي كبيره كده، مش حاجه راني، مش حاجه سايبه، كنا فاكرينها بتتحرك متر واحد بس per year. التريكي شويه ان في ناس قالوا سي، انه because we found that magma actually has low viscosity and it's relatively runny. بس هو السؤال بيسالني ايه؟ هم زمان كانوا شايفين ايه؟ مش هم دلوقتي يعرفوا ايه. فاهمين الفرق؟ السؤال مش بيقول لك هم دلوقتي عارفين الفيسكوسيتي ايه الاخبار، بيقول لك قبل كده كانوا ايه اخر رايهم في الفيسكوسيتي. فانت تقوم قايلين ان هم they overestimated it، هم كانوا شايفينها ابطا من المفروض. تمام؟ فاكشلي الانسر هنا is المفروض ان هم sorry both of them هيبقوا، دي هتبقى B ودي هتبقى C. تمام؟ لان B ما فيهاش اصلا كلام على، مع انه it's inferred بس ما جبناش سيره الفيسكوسيتي، فلازم يا شباب دي تبقى B والثانيه تبقى C. اوكي؟ تمام؟ يعني it makes sense. طالما انا بتكلم هنا على الفيسكوسيتي لازم تقول لي اللي فيها الكي تيرم، فالوحيده اللي فيها الكي تيرم وتنفع هي C. B ليه ما تنفعش؟ while it's inferred ان هم they said it moved slowly، ما اتكلمناش على حته الفيسكوسيتي، احنا اتكلمنا بس على السايز، فما ينفعش ان انا اختار B. تمام؟ مستر بي بيتكلم على دلوقتي، يس. فين دلوقتي، مش اللي كان موجود قبل كده. تاني
يعني سي بيقول احنا عارفين ايه دلوقتي. حضرتك قلت ان احنا المفروض اللي قبل كده. هو بيقول لا احنا عارفين دلوقتي ان هي بقت راني. سوري معلش انا اسف انا لخبطت هي دي صح، دي اللي سي، معلش افتكرت دي الحته اللي قبلها هي اللي سي. I'm sorry. يعني اني واحدة. بص سوري انا فاكر ان بص انا قصدي الايفيدنس، يعني استنى، انا قصدي اللي هو ده اللي هو from 48 لحد 51. هو تقريبا ده بي مش سي صح؟ بي معلش. انا كنت فاكر from 48 to 51 ده سي. لا هو from 48 to 51 ده بي. ففهمتوا ليه يا شباب both are B؟ لان انا زمان بكلمك انا بقول لك ايه اللي حصل زمان، فزي ما قلنا لازم اجيب لك سيره اللي ايه حصل زمان. طيب in a case like this الكي تيرم مش هيبقى موجود، هل دي مشكله؟ طبعا نفضل نختار الاجابه فيها كي تيرم عشان بس نتفق دايما. يعني لو both of them are available اختار حاجه فيها key term. However since we're talking او احنا we were told ان هم that's what scientists thought قبل كده in the past، فلازم اجيب الاجابه اللي ليها علاقه بالايه بالpast. فاهمين الفكره؟ ف both of them are B. معلش انا كان قصدي انا كنت فاكر C هي اللي from 48 to 51، مش مركز انا اسف. حد يا شباب مش فاهم طيب الحته دي؟ عبد الرحمن، حسين، تمام عمر، معاذ، جمانة، كله كويس؟ تمام. ايوه يا مستر فاهم. تمام. طيب I think that would be it for today. بالنسبة للهومورك هنحل بقى ايه two passages. فهنحل نفس الفيرجن اللي اترفع على الواتساب من اول page 39. ممكن نحل ايه يعني two passages كفاية. ممكن نحل ولا معلش طب نخليهم 3 بما ان الواحد 5 اسئلة، ده حاجة عبيطة يعني. ف from 39 up to ماشي ممكن up to 43. اوكي هكتب لكم الهوم ورك على الجروب ما تقلقوش. بس it's from 39 page 39 up to page 43. ومش محتاج اوصي عليكم to read theory passages. اوكي فال4 pages دول و to read theory passages. Do we have any questions؟ كله كويس؟ طيب طبعا بالنسبة للإكزام زي ما اتفقنا هنسكادجول a certain date. بس أنا بالنسبة لي أهم حاجة دلوقتي المين جول هو الامتحان بتاع 11 نلحق نعمل فيه كويس. فعشان كده لو لقيت الدنيا هتتراكم ممكن نلغي امتحان ليفل 1، مش مشكلة قوي، كده كده هنعوضه في البراكتس. But for now هنأجله for a later date. تمام؟ طيب do we have any questions؟ كله تمام؟ كله تمام يا مستر، شكرا. Okay. إن شاء الله. يلا I'll see you